بسم الله الرحمن الرحيم. محاضرتنا لهذا اليوم هي أمثلة تطبيقية على الفلويد سيستمز اللي أخذناها بالمحاضرة السابقة. عندنا المثال الأول example 22 water tank block diagram model. هذا النظام مشروح أو مرسوم بشكل 287. نلاحظ هذا الشكل هو عبارة عن تانك بكروس سكشنال اريا A، وارتفاع الماء الهايت H، والانيشال H هو H نوت. طبعا هذا التانك يطب له الماء عبر حنفية، وبالحنفية فالف. طبعا كمية الماء الداخل التانك متحكم بها عن طريق الفالف. الهدف من هذا المثال هو إيجاد الموديل الرياضي لهذا السيستم. طبعا لازم نعرف الفلو فاريبل والبوتنشال فاريبل. فعندنا الفلو فاريبل هنا هو الكيو، الفوليوم فلو ريت، وعندنا البوتنشال فاريبل هو الهايت الاتش. على مود نحصل على الموديل الرياضي لهذا النظام لازم نكتب المعادلات إله. عندنا ارتفاع الهايت الاتش يساوي الاتش نوت، ارتفاع الماء بالبداية أو مستوى الماء بالبداية، زائدا 1 على cross sectional area integration للكيو، ويساوي اتش نوت زائدا 1 على دي اي كيو. الامبيدنس للتانك نقدر نحسبها من نسبة البوتنشال فاريبل على الفلو فاريبل، ويساوي الاتش ناقصا الاتش نوت على كيو، ويساوي 1 على الدي اي. لإنتاج البلوك دايجرام أو لتكوين البلوك دايجرام لهذا السيستم نتبع الخطوات التالية. أولا create simplified impedance diagram. نرسم الامبيدنس دايجرام لهذا السيستم، وهو كما في شكل 2.88. نلاحظ أن الكيو هي input كمصدر تيار، وعندنا التانك كامبيدنس، وعندنا الاتش نوت كمصدر فولتية معاكسة. الخطوة الثانية أنه identify all independent nodes, flow variable and potential variable in the impedance diagram and label all signals. معناته نحدد كل النودات للفلو فاريبل والبوتنشال فاريبل، ونحدد كل الانبوت والاوتبوت لهذه النودات. إذا نشوف الشكل اللي هو 2.88 بنود واحد اللي هو ال H، فنشوف النود ال H شي يساوي؟ ال H يساوي ال H نوت، هذه هي الفولتية، زائدا 1 على الدي اي لكيو. الخطوة الثالثة نمثل كل النودات كسامنج جنكشن، ونحدد الانبوت إلها والاوتبوت إلها كما في شكل 2.89. نلاحظ هاي السامنج جنكشن اللي هي الانبوت إلها الكيو مضروبة بالزد تانك، والاتش نوت اللي هو الانيشيال كونديشنز، والاوتبوت هو الاتش. الخطوة الرابعة أن نضيف كل الامبيدنس بلوك لهذا النظام أو هذا الدايجرام على مود نحصل على الموديل الكامل لهذا السيستم. طبعا هذا الموديل كامل هو موجود بفيجر 2.89 اللي هو الكيو كانبوت مضروبة بالزد تانك راح يعطيني
ال H للتانك اللحظي زائدا ال initial condition ويعطيني ال H الاوتبوت. إذا نلاحظ ال Q هي ال flow variable والاوتبوت هي ال potential variable. نشوف مثال آخر اللي هو example 2.21 في tank liquid system. طبعا هذا الشكل أو هذا السيستم موضح بشكل 92. إذا نلاحظ عندنا 3 تانك، تانك 1 تانك 2 تانك 3، وكل واحد من هاي التانكات إلى H معين H1 H2 H3، وأيضا كل واحد من هاي التانكس مربوط بالتانكين الأخرين. عملية الربط أو البايبنج للربط راح يمثل بريسيستنس R مشابهة لكلا التوصيلات. على مود نكتب الموديل الرياضي لحل السؤال. أولا نكتب الامبيدنس دايجرام اللي هو كما في الشكل 2.91. إذا نلاحظ أن التانك الأول إلى initial H اللي هي H1 نوت وQ1 نوت مضروبة ب Z تانك اللي تمثل لي التانك الأول، وعندنا التانك الثاني H2 نوت كفولتية أو potential variable، وعندنا Q2 نوت كفلو variable. وكذلك بالنسبة للتانك الثالث عندنا H3 نوت و Q3 نوت، والZ تانك هي مساوية لهذه التانكس الثلاثة، وبين كل تانك وآخر كربط عندنا ZR اللي هي resistance بين هذه الثري تانكس. الخطوة الثانية أنه نحدد النودات للفلو فاريبل ولا potential variable اللي عندنا في هذا الشكل 2.91 ثلاث نودات اللي هي نود H1 ونود H2 ونود H3. إذا ناخذ كيرشوف لو، قانون كيرشوف فلو فاريبل at نود H1 راح يساوي Q1 نوت زائد Q3 1 ناقصا Q12 يساوي صفر. flow variable node at H2 Q12 زائد Q2 نوت ناقصا Q23 يساوي صفر. والفلو variable node at H3 Q23 زائد Q3 نوت ناقصا Q31 يساوي صفر. أما بالنسبة للإمبيدنس راح تكون ZR الريسيستنس يساوي رو كيو نوت على سي دي اي سكوير، والزد تانك يساوي 1 على الفي دي. الخطوة الثالثة أنه نمثل هذه النودات كسامينج جنكشن ونحدد الانبوت إلها والأوتبوت إلها. الخطوة اللي بعدها نضيف الامبيدنس بلوك إلى هذه السامينج جنكشن ونكمل الرسم بإرجاع الفيدباكات وربط هذه البلوكات. طبعا الشكل الكامل هو موجود بفيجر 2.92. إذا نلاحظ هذا البلوك دايجرام النهائي للثري تانك سيستم، نلاحظ أنه التانك الأول يطب له Q12 كفيدباك منه، وعندنا أيضا فيدباك من ال Q31 ينطينا Q1 نوت. هاي ال Q1 نوت مضروبة بالزد تي ينطينا H معينة، ينجمع ويا ال initial condition H1 نوت يعطينا ال H1. ال H1 راح يروح فيدباك مع التانك الثالث، وعندنا فيدباك من ال H2 مع ال H1 ينطينا H معين.
هذا ال H نقسمه على ZR يعطينا ال Q1 2، يعني الدلتا H12 يصير H1 ناقصا H2 على ZR يعطينا Q1 2. ال Q1 2 ترجع كسامنج ويا سامنج جنكشن الأولى، وأيضا يروح فيدباك للتانك الثاني. التانك الثاني Q2 نوت مضروبة بالزد تي زائدا الانيشال كونديشن H2 نوت يعطينا ال H2. ال H2 يروح فيدباك كما قلنا إلى التانك الأول. أيضا عندنا فيدباك H3 من التانك الثالث إلى الثاني، فهنا راح يصير عندنا H2 ناقصا H3، نقسم الناتج على ZR يعطينا Q2 3. Q2 3 يرجع كسامنج جنكشن لل Q2 ويرجع كفيدباك للتانك الثالث. التانك الثالث Q3 نوت مضروبة بالزد تي زائدا الانيشال كونديشن H3 نوت يعطينا ال H3. ال H3 يرجع فيدباك إلى التانك الثاني، وأيضا نطرح منه ال H1 من التانك الأول، يعني هنا السامنج جنكشن راح يصير H3 ناقصا H1 نقسمها على ZR يعطينا Q31. Q31 ترجع للسامنج جنكشن الأولى، ويكون هذا هو الشكل النهائي لل3 تانك سيستم. عندنا مثال آخر example 22 اللي هو hydraulic pressure regulator. طبعا الهيدروليك سيستم هي أنظمة كفؤة وسريعة جدا. طبعا داخل أنظمة الهيدروليك يستخدم الزيت الأويل. نظرا لسرعة هذه الأنظمة الكومبرسابيلتي الانضغاطية للأويل لازم أن تؤخذ بالحسبان. طبعا هذا الهيدروليك ريجوليتر موضح بشكل 2-93 اللي هو هذا الشكل. كيف يعمل هذا الريجوليتر؟ يعمل بالشكل التالي. عند زيادة الضغط على اللود أو باللود راح يرجع عندي QC من الزيت إلى غرفة التشامبر اللي هي نعبر عنها الضغط داخل البي سي، وتسلط ضغط على هذا البستم اللي عنده ماس M، فالبستم راح يتحرك إلى الأسفل ويقلل من فتحة الفالف الموجود هنا. طبعا العكس صحيح، إذا قل الديستربنس أو التغير باللود راح يقل الضغط بالتشامبر سكشن ويرتفع البستون بفعل السبرينج اللي موجود هنا ويزيد الفتحة مال الفالف، وهكذا يكون عمل هذا النظام. طبعا عندنا التشامبر راح يعتبر كتانك ويأخذ فقط incompressible system، يعني فقط غير قابل للانضغاطية. أما البايبنج لاينز الفالف RV راح ناخذ بالحسبان الانضغاطية. وأيضا عندنا فريكشن B، وعندنا الانبوت سورس هو P1 و Q1 والأوتبوت هو P2 و Q2. طبعا عندنا الأكس هنا كجزء ميكانيكي، يعني حركة البستم للأعلى أو للأسفل راح تكون ميكانيكية، يعني هنا عندنا ربط بين الفلويد سيستم وبين الميكانيكال سيستم. طبعا لحل هذا السؤال نتبع الخطوات التالية. أولا نكتب الامبيدنس دايجرام لهذا النظام.
عندنا الامبيدنس دايجرام متكون من 3 سب دايجرامز هي التالي. أولا الفالف فلو ريت سب دايجرام، والتانك سب دايجرام، والفورس بالانس سب دايجرام اللي موضح بهذا الشكل. هنا هذا الجزء الأول عندنا ال P1 وعندنا ال Q1 والزد ار فالف وعندنا ال P2، والجزء الثاني عندنا ال Q1 كمصدر تيار وعندنا نود ال P2 وعندنا ZTC وعندنا ZRC وZTP، وأيضا عندنا Z load. الفورس بالانس بارت اللي هو كمصدر تيار الأف ويساوي ناقصا بي سي اي، وعندنا الامبيدنس للسبرينج سيستم ماس سبرينج سيستم اللي هي الام بي كي او زد ام بي كي. طبعا هنا اكو خطأ بهذا الرسم، غلطة مطبعية، انه زد تي سي راح يكون موقعها هنا وزد تي بي راح يكون موقعها هنا. بعد ما رسمنا الامبيدنس دايجرام راح نكتب الامبيدنس اللي خليناها بهذا الدايجرام. فعندنا زد تي سي يساوي 1 على الاي دي اللي هي الانكمبرسبل بارت، وعندنا زد تي بي اللي هي الكمبرسبل بايبنج بارت البيتا يساوي على في دي، وعندنا زد ام بي كي الامبيدنس للماس دامبر سبرينج سيستم ويساوي 1 على ام دي سكوير زائد ام بي دي زائد كي. الخطوة الثانية انه نحدد النودات للفلو فاريبل والبوتنشال فاريبل ونكتب معادلات الامبيدنس. فعندنا الفلو ثرو فالف ل Q1 يساوي P1 ناقصا P2 على ZRV، فلو تو chamber tank QC يساوي Q1 ناقصا Q2 ويساوي لنا P2 ناقصا PC على ZRC. chamber tank pressure PC يساوي QC ZTC ويساوي QC في 1 على AD. flow to load P2 يساوي Q2 ZTP ويساوي لنا Q2 في بيتا على VD. piston force balance الأف يساوي الإكس في Z MBK ويساوي ناقصا PCA ويساوي لنا X في MD سكوير زائد MBD زائد K. طبعا Q راح تاخذ Q1 معادلة Q1 يساوي CDA جذر 2 في P1 ناقصا P2 على رو، وهذا المعادلة تحتاج إلى الابروكسيميشن، يعني نسوي عملية اللينيرايزيشن لأنه هي نون لينير، فراح تكون الدلتا Q1 يساوي KX دلتا X ناقصا KP دلتا P2. بعد عمل اللينيرايزيشن المعادلات راح تكون كالتالي: الفلو ثرو فالف دلتا Q1 يساوي KX دلتا X ناقصا KP دلتا P2. الفلو تو chamber tank دلتا QC يساوي دلتا Q1 ناقصا دلتا Q2 ويساوي دلتا P2 ناقصا دلتا PC على RC. chamber tank pressure دلتا BC يساوي دلتا QC على في 1 على AD. flow to load دلتا P2 يساوي دلتا Q2 في بيتا على VD. وعندنا البستون فورس بالانس دلتا F يساوي ناقصا دلتا PC في الA ويساوي لنا دلتا X في الام دي سكوير زائد ام بي دي زائد K. طبعا إكمال هذا السؤال هو متروك كإكسرسايز للطلاب. المثال اللي بعده اللي هو example 2-23 hydraulic actuator. طبعا الهيدروليك actuators تستخدم
بالتطبيقات اللي تحتاج إلى قوة عالية. الأكتويتر من هذا النوع هي تستخدم تجاريا بالإيرلاينرز، الإيرودايناميك سيرفيس كنترول، construction equipment, machine tools, large guns and vehicular power steering. هاي كلها تطبيقات لهذا الأكتويتر. المين ادفانتج مال الهيدروليك انه هو اللارج باور تو سايز ريشيو، بالرغم من قوتها العالية يكون حجمها صغير. رابيد ريسبونس، استجابة عالية، وهاي تورك، عزم عالي. disadvantage تتضمن انه الهاي بريشر هيدروليك لاينز، لاين ليكيج as fire hazard، والإفكت تأثير الحرارة على لزوجة السائل. طبعا الهيدروليك اكتويتر هو موضح بشكل 2.95 اللي هو هذا الشكل، متكون من تو بيستونز أو فالف وبستن. الفالف الأول يحتوي على منفذين سبلاي بي اس وواحد درين للأوتبوت، وعندنا بايبنج لبستون آخر ب2 تشامبرز، تشامبر 1 بيها P1 وتشامبر 2 بيها P2، وعندنا زد لود. شلون يعمل هذا؟ عنده تسليط بريشر سبلاي من هاي الفتحتين، راح يتحرك هذا البستون إلى أعلى أو أسفل، مما يأثر على فتح هذا البايبنج، هاي الفالفات، وتأثر على تشامبر P1 أو تشامبر P2، مما يؤدي إلى حركة اللود بالنسبة للواي إما زائدا واي أو ناقصا واي. لكتابة البلوك دايجرام لهذا السيستم نتبع الخطوات التالية. أولا create simplified impedance diagram. نكتب الامبيدنس diagram. طبعا الامبيدنس diagram موضح بشكل 2.96 اللي متكون من 3 أجزاء. الجزء الأول هو بين السبلاي والتشامبر 1، والجزء الثاني بين الدرين والتشامبر 2، والجزء الثالث هو الفورس بين البي 1 والبي 2، والأوتبوت اللي راح يكون واي دوت. بالجزء الأول نشوف أنه السبلاي بريشر راح يسلط قوة على زد ار في بكيو 1، وعندنا البي 1 ببريشر معاكس إله، ونمثل الكيو 1 بمصدر تيار، وعندنا مصدر تيار آخر اللي هو واي دوت اي اللي راح يأثر على الزد تي 1. أما الجزء الثاني هو البي دي البريشر راح يأثر على تشامبر 2 بكيو 2 معينة، وعندنا زد ار في للفالف، والبي 2 اللي هو الضغط بالتشامبر 2، وعندنا فلو فاريبل اللي هو كيو 2 يمثل بنود بي 2، وعندنا الاوتبوت واي دوت اي اللي يأثر على حركة البستون، وعندنا الزد تي 2 الامبيدنس للتانك 2 اللي هو ممثل بشامبر 2. أما الجزء البستون اللي هو ماس دامبر سبرينج سيستم، راح الاف تمثل بمصدر التيار، والاف يساوي الاي في البي 1 ناقصا بي 2، وعندنا الواي دوت اللي هي سرعة حركة هذا البستن، وعندنا الامبيدنس اللي هي زد ام بي كي. أما الخطوات البقية لحل هذا السؤال راح تكون كإكسرسايز للطلاب. نشوف السمري اللي هي
تلخص لنا كل المعلومات اللي احنا أخذناها بالمحاضرات السابقة أو في جزء الموديلينج، ويمثل بهذا الدايجرام اللي هي عندنا الإلكتريكال موديل، ميكانيكال ترانسليشن، ميكانيكال روتيشن، فلويد سيستمز، وأيضا ثيرمال سيستم. هاي السمل بالإمكان الاطلاع عليها وأخذ منها المعلومات الملخصة. شكرا لاستماعكم.